أبو محمد سمع عن قصيدة البارح، كنت أنا وياه أنت. طبعا سعد بن جدلان الأكربي شاعر قوي قوي جدا، وسبك قوي وما شاء الله قوة معنى. قال له قصيدة على قاف حلو صعب، أنا والله أول مرة أسمعها البارح، على الآكا والأك. إيه هذه تعسرون بها، وتعسرون بالشعار. وسبحان الله، وجراه شاعر آخر هو نياف التويلي العازمي العتيبي. فودنا نسمع ابو محمد ما دام ان جبنا الطريق، ونسمع غيره والله. اي وغيره واجد والله يا شيخ، عاد اللي تبونه كاشتين البارح القصايد. اي والله اكيد كنا طالعين والله للبر انا وياه، انا وهرج ما خلابنا ولا محل. ما شاء الله. اسلم. هذه قصيدة ابن جدلان الله يذكره بالخير، يقول: يالله وحنا لك عبيد ملاكه، واللي يسالك له رواق السما فك، يا مهلك العزة ومعز الهلاكة، المبتدا والمنتهى كلها لك، يا واحد مالك بملكك شراكة، الطف بجاشن حط في هالزمن حك، جيت اتحاكى ما قدرت اتحاكى من هم اللي قاطع اللي علي صك، لا دق به هجوس قلبه تراكى، ويدك مع هجوس قلبه اليدك، وضيم الزمن منها النشامة تشاكى، التك خلاها دبل والدبل تك، خلى سقيم العقل ياكا وياكا، ولا سليم العقل ما يلحق الشك. هذه قصيدة ابن جدلان طال عمرك. رد عليها الشاعر نياف، جاره بالاصح الشاعر نياف بن تويلي، قال: لك لبي غنى بيوت علاك، في مبتداه آكا وفي منتهاه أك، وفيما ذكرته يا سعد صح فاكا، الشعب كله معجبتهم قصيدك، ويا لك لبي في الكون ناس كماك، مرت عليهم حالة مثل حالك، والكون به مرضى وناس انتباك، غير اللي البيبان دونهم صكك، ورح للرعاية وانظر لهؤلاك، هذا مشلول وهذا عمندك، اللي بلاهم يا سعد لا بلاك، العافية لك لبي ارفع لها يدك، ودامك بصحة جيدة ما علاك، ما تقبل الدنيا مقابل صحك، حنا بوقت العولمة وش بلاك، قامت عوايدنا القديمة تفكك، والوضع متقلب وفيه ارتباك، والعولمة والملعنة تو ما جك، واللي يكتب لك يا ابن جدلان جاك، ما جاك الا يا سعد ما اكتب لك، واللي مقدر لك وراك وراك، من خير ولا شر لاحق لاحق، اقنع بمقسوم الله اللي عطاك، واصبر على البلوى اللي من هجك، ولا دليت مع درب المراجل رشاك، الرزق والتوفيق من عند خالك، اليوم ما ينفعك اباك واخاك، ولا ولد عمك ولا ولد خالك، اللي صار عندك مال كل يباك، وكل يبى قربك وود بشوفك، لجيت للمجلس نهض ثم نصاك، وحبوا على خشمك وراسك وجبهك، وان صار مالك مال ما حد يباك، وتهون حتى عند جارك عزيمك. عزيمه ما عزموني.